تاع اختك اللي رفدها الكرش صاحبك رفيق، وراحت بالكرش عند الراجل الجديد، وما كملتش 8 شهور ولدت عند الراجل الجديد. ولا نديروا الاسم لوليدك، نقدروا نتكفلوا لك بمحامي، نقدروا نحلوا لك la cagnotte، نقدروا نديروا لك la cagnotte، نديروا لك ملمه، راك وليد بلادنا، معليش نتكفلوا بك، والله العلي العظيم نتكفلوا بك. قال لك اللحم كي يخنز يلمو غير ماليه. على بالنا باللي انت راك تعاني من القضية تاع وليدك، وعلى بالنا باللي اختك وسيلة بهدلت ال quartier عندكم وصرا لكم مشاكل في العائله، وباباك ما يهدرش مع عمك مع خوه، مشاكل كبيرة صرات. نقدروا نصلحوا هذا الشيء، يعني كنت تعطيني الثقة تاعك، تعطيني الثقة تاعك، يعني نصلحوا هذا المشكل. معليش كاع نغلطوا.